الو. اهلا السي نسيم. اهلا اهلا سي سفيان، مرحبا بك، تحياتي، كلشي بخير؟ كيف الصحة؟ تحياتي، كلشي بخير، الله يحفظك. الله يحفظك، الله يحفظك خويا، مرحبا، تفضل خويا، تفضل. بغيت تشارك معنا، كندوي دابا الموضوع الاول، دابا الساعة الاولى كندوي على المنتخب، تفضل. تحياتي. تحياتي السي نسيم وتحياتي للمشاهدين الكرام. مرحبا. اولا المنتخب مبروك علينا التاهل. واخا بال minimum، راه حنا ما درناش شي مجهود صراحه. لا لا لا، كنا ناقصين بزاف، كنا مخلوعين. ومن ملي بدات البطولة حنا مخلوعين صراحه. كنا دوينا في هذا الموضوع هذا اننا ما مبريبارينش mentalement، ما واجدين، وكان عندنا الوقت الكافي باننا نوجدوا اللعابه ونوجدوا التشكيلة اللي mentalement تكون prête. عندنا داك الضغط ديال اننا لاعبين في البلاد ديالنا وخصنا نفوزوا بها. oui. وشوف بالنسبة للماتش، واحد القضية تقدر تكون عاوتاني، on sait jamais، تقدر تكون من المدرب لانه كاين مشكل اللي هو دابا ولا واضح في المنتخب، هو مشكل الاعطاب. راه ملي كيمشي لك وناحي وكيمشي لك دابا سايس، راه déjà جوج اللي هما اساسيين مشاو لك، ce qui fait ربما خايف من الاعطاب، تعرف بان التنزانيين كيلعبوا شوية قاصحين، ce qui fait يقدر يكون هو عطى التعليمات للاعبين، ما عرفتش شنو غادي يقول في الندوة الصحفيه، حنا غنشوفوا بعد المقابله، ولكن ربما عطى تعليمات انهم يحاولوا يقتصدوا بالمجهود، يحاولوا يسجلوا باقل مجهود ويتفاداو les duels. راه شفناهم ملي كيدخلوا في les duels ديالنا كيسلخوهم، راه سلاخه هذوك خياتي. ممكن تفضل. ممكن، ولكن هادو التنزانيين اللي لعبنا مع الكاميرون ولا كوت ديفوار. شوف البطولة كاملة ملي غادي نلعبوا، شي تلعب مع مصر تلعب معاك كاينه في الخشونه. l'Afrique دايرة بحال ما هكا، انا بغيت l'Afrique دير فيها خصك لعابه واجدين physiquement، مع الاسف اللعابه اللي كيكونوا صحاح. بالنسبة للاداء، شحال هذيك الناس تكلمنا في الاداء من غير الماتش اللي فات، حيت كان بحال واحد الضغط على المدرب وبغى يبين لينا داك الشيء اللي عنده. mais من الماتش الاول فاش بدات البطولة في style de jeu ديال الرجاء نفسه، كنبقاو ندورو في كره، ندورو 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 ندورو، ماشي efficace قدام poteau، ما عندناش ديك النجاعه الهجومية باش نحولوا ديك المحاولات للاهداف. بلاتي بلاتي، في هذه النقطة ديال النجاعه الهجومية، واش ما كتلاحظش الاخ سفيان انه الطريقة باش كيلعب الكعبي، ملي كنكونوا حنايا مطالبين بطبيعة الحال في المنتخب المغربي مباريات كاس افريقيا في ميداننا، مطالبين اننا نديروا حنا le jeu، ما غنلعبوش على les contres. donc الكعبي ملي لعاب ديال المنتخب مشكل، قلت لك واش ما كتشوفش بان الكعبي ما كيديرش les appels de balle derrière les défenseurs؟ يعني كيبغي دائما يلعب داك مهاجم محطه، تيخرج اللعابه، تيخرج ما كيبقاش في ال carré، تيخرج باش ياخذ الكره، ولكن كيخلي الظهر ديال المدافعين كيخليه libre وكيرتاحوا فيها المدافعين. بينما الا لاحظتي الفرق بينه وبين رحيمي، رحيمي ملي كيكون رحيمي ديما كيوقف مع la ligne وكيدير l'appel de balle، ديما كتلقاه داير هكا متكي باش اللاعب كيفهم كيدوزها ليه. وهذه كانت احدى الحلول اللي كانت عند المنتخب، فمن بين الحوايج اللي سدوا الحلول وصعبوها على المنتخب هذه القضية ديال الكعبي ما كيطلبش les appels، ما كيديرش les appels de balle derrière les défenseurs. واش متفق معايا ولا لا؟ متفق معاك في هذه النقطة هذه. وكاين حاجة اخرى حتى المدرب ملي كنكريتيكيو بداك النقد، ماشي كنكريتيكيو هو، كنكريتيكيو حيت حتى هو فقر راسو. التشكيلة اللي مشى بها هو فقيرة جد جد فقيرة اللي مشى بها ال Coupe d'Afrique. حيت اعتمد على التجربه، اعتمد على التجربه. دابا دينا النصيري ما نستافدوش منه. oui، صح، انا معاك. شحال هادي ما غادي نستافدو منه. شحال هادي كنا نوجدو مثلا ايكامان يكون الكعبي رسمي، وداك ايكامان مثلا يدخل لك 20 دقيقة الاخرى، 25. oui، مزيان مزيان ايكامان، مزيان ايكامان. شوية شوية يدخل. عاوتاني كنلاحظ انا في المنتخب السياسي، ما عرفتش كتلاحظ معايا انت، انه شوف l'ailier droit، جناح ايمن، عندنا بزاف ديال اللعابه. حتى كان ديما ديما ما عندناش فيها مشكل، كان كيكون زياش، دار ابراهيم، عندنا بزاف ديال اللعابه كيخرجوا. ولكن في ailier gauche كاين عبد الصمد الزلزولي، ما كاينش شي واحد اخر اللي قنعني. زعما كاين انا شي ailier gauche اللي نقول هذا هو اللي في مستوى، هذا هو بحال كيما كاين بوفال، الرسمية لا تناقش. كاين داك الوليد اللي هو قصيور، بن الصغير. بن صغير هذاك مزيان كيلعب في l'ailier gauche، راه كيلعب مزيان، واخا هو صانع العاب راه حتى في l'ailier كيلعب مزيان. غير هو مزيان ولكن physiquement. physiquement، voilà، كاسي باقي خصك physique. ما physiquement صراحة ما كيقنعنيش انا. oui. غير هو واحد القضيه، دابا هاد اللائحة اللي دار المدرب اعتمد على اللاعبين ديال التجربه. مع الاسف كان ممكن، والجماهير كلها ديال المغرب كانت كتنادي بانه يعطي فرصة للاعبين ديال المنتخب المحلي، شي لاعبين لا في الدفاع ولا في الهجوم. كان ممكن يستغل مثلا اللاعبين ديال ال U 23 او ال U 20، ال U 20، هذوك الجراي على الاقل. تصور يكون عنده مع عما كبديل، وحتى ذاك الولد الزبيري تا هو يكون تا هو كبديل ويدخلو في واحد الوقت، غادي يعطيه واحد الانتعاشه للهجوم. مع الاسف هذاك راه فرق كبيرة في انجلترا مراقباه. دابا تسمع دابا في الميركاتو بحال والو، في هذا الميركاتو في الشويه تسمعوا طار. مانشستر يونايتد باغيين. اه، قال لي شكون اللي صاحبي عنده واحد la pointe vitesse اللي قليله عند اللاعبين. عنده pointe vitesse، عرفت كيفكرني؟ بحال داك الشكل ديال روني، تعقل روني اللي كان ديال مانشستر يونايتد؟ بحال ديك ال pointe vitesse، كيشد كره وكيديماري كيدلم ما تشدوش. شوف، النقطة المهمة اللي شو الزبيري ومعما كواريه بجوجهم صراحة، ولكن النقطة واخا الزبيري كواري، النقطة اللي كتعجبني في معما physiquement واقف على الزبيري، physiquement كيبان لك. تبارك الله، ما عندنا ما نقول. اكيد. ايوا نتمنوا التوفيق للمنتخب، والمهم حنا دزنا، ما عرفتش مع من غنطيحوا، والله ما عرفتش. انا سميتو واحد الاخ راه كتب. اما مع الكاميرون ولا Sud Afrique ولا جنوب افريقيا كنظن. اه، هادو لاعبين دابا. كاميرون ولا جنوب افريقيا، بلاتي نشوف لك. واش باقي 0-0؟ اه، غيلعبوا مع الثمانية، يا اما جنوب افريقيا ولا الكاميرون. كنظن انا غادوز الكاميرون كنظن. الكاميرون محظوظين شوية بكاس افريقيا، هادوك جنوب افريقيا. وهذا الشيء علاش انا كنت ضد اللاعبين اللي كنبغيو نجيبوهم من جنوب افريقيا. جنوب افريقيا ساذجين في اللعب ديالهم. جنوب افريقيا عرفتي اشنا هما؟ هما البرتغال ديال اوروبا شحال هادي، ماشي دابا، شحال هادي، واحد 12 عام، 15 عام ولا. كانوا البرتغال تيفرجوا ويلعبوا ويشدوا الكره، في الاخر يخسر. ماشي هما وبينيفيكا وسبورتينغ لشبون كيشاركوا في البطولات الاوروبية دائما كيتشمتوا وتيخسروا كيتقصاو. علاش؟ حيت كيلعبوا كره ساذجة ما فيهاش داك l'organisation، la rigueur tactique ما عندهمش. هذا هو تيقول لكم البرازيل ديال اوروبا. راه كذلك هاد جنوب افريقيا ساذجين، كيتماكنوا لهم شي بيوت ديال الضحك. هذا هو. هذا نتمنى يتاهلوا، نتمنى والله ما هما ولا الكاميرون، نتمنى انهم يتاهلوا. لا، الكاميرون تشوف عندك هاد Coupe d'Afrique هادي اللي كيبان لي انا حسب النظرة ديالتي، عندك كاميرون، كوت ديفوار، عندك مصر، نيجيريا. السنغال. نيجيريا. نيجيريا كذلك. هادو فراق واقفين قاصحين بزاف. خاصك تكون في نهارك الكبير الا بغيتي تقاد معاهم. Oui. شكون عندك ديك من نصف فرصة اللي جاتك ما يمكنش تسبق الزيت. بحال دابا الا جيتي تشوف دابا حنايا باش تكون واضح، داك البيت اللي سجلنا اليوم راه شوية ديال الحظ. لا. يكون حارس اخر ما تماركاش. ما تماركاش. مغلوقه اصلا. والو، هذيك الزاوية ما كيتماركاش فيها البيت. غير هو ورك عليها شي شويه، ملي ورك عليها غلبات الجون بحال ضربت. بحال هو ضرب potentiel واحد شويه. اما الزاوية مغلوقه بحال هذيك، وراه كانوا غيضربوا علينا هما واحد البيت على بونو، منين راه كنت ماركا داك البيت راه غندخلوا في واحد المود. هذيك اللي غيهزها كلاكيت الفوق، غادي يهزها وغترجع هادي. اه، هادي. رجعت عند واحد، قلت سناني اللي غيدخلها صافي، جاب الله ضربه الفوق، جاب الله ضربه الفوق. راه كون كان شي مهاجم، هذيك اللي رجعات كون كان شي مهاجم نيت راه غادي يماركي هذيك، ما يضربهاش فوق. مع الاسف. شي مهاجم في مستوى ما حيت اصلا حتى تنزانيا ما عندهمش صراحة شي منتخب اللي صراحة حاليا واحد شويه. المنتخب اللي واجهناه واحد شوية يعني في المستوى هو مالي. اما اللي تشوف المنتخب زامبيا اللي تحلل الاستئناسي راه من 2000، امتى دات هي Coupe d'Afrique؟ 2010، 2012. شحال من هكا. 2012، من 2012 ما ربحوا حتى شي مباراة في جميع المنافسات في افريقيا، ماتش واحد ما ربحوش. حيت الناس كتخدم على واحد الدورة وعلى واحد المسابقة وما كتبنيش. خصك تبني، خصك تكون باني ال U 17 وال U 19 وال U 21 وال U 20. خصك تكون باني، كتبني التكوين وكتوجد الاجيال اللي غادي يخلفوا اجيال. هادو هما الناس اللي كيستمروا. الماتش اللي فات اللي ربحناه حنايا بديك 3-0 راه بالنسبة لينا النتيجة جد جد عاديه. الفرقة ما ربحاتش من 2012 في Coupe d'Afrique، جد عاديه. بصح واحد الاخ قال لك اودي اناحي ما هضرتوش عليه. لا خويا والله الا كنت موجد غنهضر عليه، غير سهيت. هاو كنت موجد التصويره ديالو، غنقول كنتمناو ليه الشفاء العاجل. صراحة مزيان، اللاعب اللي technicien كبير، برافو عليه. انا بزاف والله العظيم كنتفرج في هذوك سميتها في هذيك خيرونه، والله الا un stratège. وهو شو بدا relayeur، ولكن خدم على راسو ولا دابا صانع العاب. وشي هذيك خيرونه ياك شي دوزات ايامات هذه عامين وما غادي مزيان في l'Espagne، دوك كيتاهلوا كاع ال Champions League وكيشاركوا فيها. وهذوك خيرونه ولا هو la pièce maîtresse، ولا هو صانع الالعاب، هو فكاك الوحيد اللي شد كره كيعطيها ليه الوسط. فقدر الله ما شاء فعل. نتمنوا انه ربي يشافيه وان شاء الله قريبا يرجع للملاعب. هادشي اللي كاين. دابا لا تشوف السناسيك في ال milieu، مع ذلك دينا صراحة احسن ما عندنا. يعني صراحة كاع اللعابه اللي في ال milieu اللي دينا صراحة في المستوى. فين عندنا المشكل؟ بقى عندنا في الدفاع وفي الهجوم. قلب الدفاع وقلب الهجوم، قلب الدفاع وحتى في الاجنحه. دابا راه غير كيرقع علينا شوية ابراهيم، اما راه خصنا ailier droit ديال بصح. لا لا، خصنا ailier droit، ailier gauche، ailier gauche. دابا الزلزولي بعض المرات صراحة انا اليوم كنت كنتسنى غيدخل الرحيمي ولا يدخل داك الدري اللي طالبي، واقيلا شمس الدين طالبي ولا ما سميتو اللي جابو، ولكن بحال هذاك الدري هذاك واعر، ولكن شتي. حتى صلاح، حتى هو صلاح مزيان، حتى صلاح مزيان، صلاح مزيان. صلاح مزيان صراحه، ما عرفتش انا علاش ما بقاش كيعتمد عليه هو ك ailier gauche. علاش؟ حيت الكراكي اعدى حاجة عنده يكون لعاب timide، ما كيحملش اللاعب timide. انا ماشي دارها غير مع، دارها مع عدد اللاعبين. هو خصو اللاعب تكون عنده شخصية في الملعب، كون كيلعب ما كيخافش، كيتزعم، يمشي la ligne، يسونطري كذا. صلاح تيبان لك لاعب شوية réservé، كيشد كره كيخاف يخسرها، تيرجعها للور، ce qui fait كتهرس. هذا هو. حاجة اخرى عاوتاني السيناسيك، عاوتاني كنظن انه ما دابا هو ما بغيش داك ال pièce fondamentale اللي في الفرقه، ما بغاش مثلا ولا ما قدرش، نقولوا ما قدرش ولا ما بغاش يجلس مثلا المزراوي ولا صلاح، حيت مزراوي صراحة اللي واحد العنصر اللي fondamental يعني. عنده تجربه، عنده تجربه نافعنا في ذاك القنت. راه تقريبا هذاك اللي كان لاعب حداه ما بوقناش، ما جات حتى شي خطورة من اليمين. الخطورة اللي كانت كتجي من اليسار. زعما الصراحة مزيان، زعما لاعب اللي هو مزطط بلاصتو، ما عندك ما دير باش تشونجي، ما يمكنش. هادشي اللي كاين. d'accord. سيناسيك، السينيغال مالها؟ دخلوا لاعب عنده 17 عام. حنا تيقول لك الزبيري باقي صغير، لا يتحرق. Oui، راه حيت شو كلشي على شخصية المدرب. المدرب ملي كانت عنده الشخصية راه كيزعم على اللاعب، كيعطيه واخا ربع ساعة ولا هادي، ويبين الماتش الاخر يقدر يدخلو titulaire الا غيعطي. فانا كاين حتى واحد القضية السيناسيك، لا كتفق معايا؟ شو دابا حنا صراحة فوزي القجع والجامعة والناس ديال الكره صراحة ديال الرياضة في المغرب خدموا، داروا واحد العمل جبار وعمل كبير. يعني دابا تقارن مثلا المنتخبات ديال 2000 ولا 2004 مثلا مع المنتخب ديال دابا راه فرق كبير، ولكن كاين واحد القضية خصنا نبداو نخدموا عليها بزاف. حنا ما كنلعبوش في l'Europe، حنا كنلعبوا في l'Afrique، ومع ذلك واخا تكون كتلعب في l'Europe خاصهم يبداو من دابا يدخلوا في العقلية ديال اللعابه انه ال physique خصو يتخدم، حيت دابا تجيب لعاب من السينيغال عنده 17 عام، ولكن راه physiquement تبارك الله راه وحش كيف ما كنقولوا، راه بزاف. Oui، تمام، طيب. حنا دابا تجيب الزابيري كيبان لك واخا تكون عنده 25 عام كيبان لك باقي طفل كيف ما كنقولوا، باقي باقي خصو يعمر، مازال خصو يعمر. هادشي اللي كاين، كما قلتي هذاك الولد ما عامر عليه physiquement تيبان واقف. لا، physiquement واقف. d'accord، تنظن هادشي اللي كاين على المنتخب، نتمنوا ليه التوفيق ان شاء الله. وعلى كل حال شوف، حنا كنلعبوا مسابقة اقصائيه، دخلنا في المرحلة الاقصائيه. ملي كتدخل المرحلة الاقصائية تنتمنى ان الجماهير ما تنزلش عاوتاني على هذا الكراكي. راه عباد الله انا ما عنديش مع هذا الكراكي، ولكن كندعمو. علاش؟ على وجه المنتخب. اذا بغينا la coupe تبقى عندنا، راه خصنا ندعموا اللاعبين وندعموا المدرب ونقول يا سيدي، نقول لك الطريق الصحيح، راك في الطريق الصحيح، غير كمل وان شاء الله يكون خير. باش حيت ال groupe راه كيبان لك مخلوع اصاحبي. شوفوا، ملي تشوفوا الفرقة مخلوعه، بلاتي بلاتي، انس انس انس، نكمل الجمله. ملي تشوف الفرقة مخلوعه، عرف السبب هو المدرب. المدرب هو اللي كيعطي الثقة للاعبين، هو اللي كيعطيهم الخلعه، وحده فيهم. donc كيبان ان المدرب مخلوع، اذا حنا خصنا ندعموه ونعطيوه الثقة وان شاء الله يكون الخير. تفضل خويا. اللي بغيت نقول ان كيبان لك اننا بحال عندنا واحد العقده، حيت اليوم ما كنتفرجش الماتش، كاين بعض اللقطات وبعض اللحظات اللي جاتني داك l'image، بان لي الماتش بحال الماتش ديال مالاوي، بحال الماتش ديال بنين، نفس اللعب، نفس بحال انا تخيل داك الماتش هو هذاك، حيت كندوروا كره باغيين نلعبوا بحال الماتش ديال Sud Afrique ملي تخسر، ولكن البيت ما بغاش يجي. لا لا. كنسجلوا، البيت ما بغاش يجي. عندنا واحد العقدة من عندنا عقده. نفوتوا غير الدور الجاي، نفوتوا الدور الجاي، حنا مع الكاميرون نفوتوا الدور الجاي، الا فتناه ال coupe ديالنا ان شاء الله. هذا العقده، عندنا عقده ديال الفرق الصغيره. عندنا عقده ديال الفرق الصغيره، يعني كنا لقينا صعوبات مع بنين، لقينا مع ملاوي شحال هادي في الرباط، ربحونا. هذوك الفرق الصغيرة اللي كيفاجئونا، بقات عندنا عقده ديال الفرق الصغيره، بينما الفرق الكبيرة كان اللعابه ils se surpassent كما تيقولوا، تيديروا فوق من جهدهم باش يكونوا في المستوى. وهادشي bon، alors المهم تنتمنوا التوفيق للمنتخب.